السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي قناة فتح حسان وفتح حسان، صباحكم مبروك، نهاركم مبروك، جمعة مباركة إن شاء الله. الدخول علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا والرزق. عواشركم مبروك أخوتي، وكنتمنى أنكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وعواشر مبروكة كذلك الجميع المسلمين، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه وبنادم. اخوتي دائما ياخذ الحيطه والحذر، راه كورونا مازال كاينه، لان دابا الا ما حطيتيش راسك ما كاينش اللي غادي يحفظك، لان الدوله دارت اللي عليها وكيبقى الامور ديالنا حنايا. دونك كنتمنى لكم الصحه والعافيه، والله يحفظنا ويحفظكم من كل مكروه. غادي ندوزو خوتي خواتاتي ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال اليوم اللي غادا تكون في كابورغ 24/7/2020. ريونيون 1 كورس 3 نوكتيرن، كورسة ديال الليل. عطلي 2750. الروكيل غادي يكون 25 متر ابارتير من نيميرو 11، من 11 ل 16 غيرونديو لافو يعني 25 متر كاين الروكيل. تيران صابل، كورد غتكون ادروات 16 بارطون. الديبار غيكون مع 7:15 بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الغزال الحبيب. الملاحظة ديالنا على الكورسة غادي تكون ديفيسيل مي افيك ان انديس 7. دونك بحال بغيت تقول بان كورسة في المتناول. اذا غادي ننتقلوا ان شاء الله خوتي خواتاتي للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بلو نيميرو 1. هذا الرقم واحد هونغر عنده 7 ديال السنوات، هونغر دو 7 ريغوليي مي با تو تافي، يعني نص نص، 2/4 في هذا الباركور. هذا دار 4 الكورسات، جاب منهم 2 في هذا التيران في هذا الباركور في نفس لا ديستونس. كيكون طري بيان ديفيري دي كات بحال اليوم. bien situé en première ligne, déjà en première ligne. S'il reste sage, رغم انه il monte un peu de catégorie هذا لو هذا، il monte un peu de catégorie لان كان مع لي زاماتور وضرب الراس مع لي زاماتور باش تكاليفيا، وغادي يجري هذا الكينتي هذا. دونك il monte de catégorie. على اين en première ligne, s'il reste sage, il peut surprendre ويكون dans les 5. دونك غادي نحتفظوا به في لي سيربريز ان شاء الله. بقات له بلاصه غادي ندخلوه للداخل. غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي للنوتر نيميرو اللي هو الرقم 3. هذا هونغر لو نيميرو 3. هونغر عنده 6 ديال السنوات، هونغر دو 6 ريغولي تا هو، مي نص نص بحالو بحال الاخر. دار هاد الباركور 2 المرات ما جاب منه حتى وحده، يعني 0/2 سير سو باركور. كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال اليوم، وجا اون بريمير لين وراكب عليه لو بورجوا. اتونسيون راه حتى هو الا بقى ساج راه غادي يكون دون لي 5. نتمنوا انه يبقى في لي بونزالير وما يهزش رجيلاتو ويكون في لاريفي. دونك افيك الويتو او رياه غيلعب الكل في الكل لو بورجوا، يا اما يجيبو يا اما يهز رجيلاتو. دونك رغم ذلك غادي نغامرو به وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 5. هاد لو نيميرو 5 فيميل نانا جيمو عندها 6 ديال السنوات، ريغوليير دون لونسومبل، 2/2 في هاد المسافه في هاد التيران 2/2 سير سو باركور. كتكون طري بيان ديفيري دي كات بحال اليوم، محيده الصباط، كتكون مخيره. اول مره غدير ان كينتي مي في sa régularité et en première ligne راه il peut se placer وتكون تقدر تكون في لاريفي، علاش لا. دونك هاد لو 5 هذا كما قلت لكم
طري ريغوليير مخيره بزاف، رغم انها غيكون عندها لو بروميي كينتاي جات اون بروميير لين. اتونسيون ديفيري دي كات، دونك سي ان بون سيني، دايره ديجا الباركور جوج على جوج، و بوركوا ما يساعدهاش الحظ وتكون دون لي طروا كاع، علاش لا. دونك غنحتفظوا بها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي الرقم 6. هاد لو 6 هذا هونغر عنده 7 7 سنين، ريغولي مي نص نص حتى هو. دار هاد الباركور هذا 6 د المرات، جاب منه جوج، سيتادير جوج على 6، ما عندوش لا مويان. دار كينتي واحد ما دار فيه والو، 0.1 سور لي كينتي، مي اون بروميير لين وراكب عليه كونفي دافيد توما. اتونسيون راه il peut créer une belle surprise، سواء يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاصي، او بوركوا با الا ساعدو الحظ يقدر يكون في لا طيط. دونك غنحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا ميزامي للنوتر نيميرو اللي هو لو نيميرو 7، الرقم 7. هذا هونغر دو 6 عنده 6 سنين، ريغوليي دون لونسومبل، يعني معقول على العموم، مزيان هاد العود هذا. كيكون طري بيان ديفيري دي كات، بحال اليوم كيكون ممتاز ملي كيكون محيط الصباط. اول مره، هذا هو المشكل اللي عنده، اول مره غيدير هاد التيران هذا، مي بالنسبه لا ديستونس ما عندوش معاها مشكل. جا اون بروميير لين وراكب عليه ان بون بيلوت، دونك عنده اون شونس ريغوليير. دونك هاد لو 7 غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي لانوتر كونكيرون اللي هو 10، لو نيميرو 10. هذا هونغر دو 8 جا في لا ليميت دو ريكول، ريغوليي مي نص نص. دار هاد الباركور 4 د المرات، جاب منه جوج، يعني عنده لا مويان ديال 50% في هاد الباركور هذا 2/4. كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال اليوم. حتى هو دار كينتي واحد ما دار فيه والو، دونك 0.1 سور لي كينتي، بحالو بحال 6. مي انا قلت لكم جا في لا ليميت ديال الركول، يعني ما هو الاخر في الصف الاول، و كونفي بون بيلوت، ستان فيو بيلوت، يعني الصراحه هي هادي بيير لوفيسك، معروف بيير لوفيسك. الا تعقلوا على جيسيكا الله وي، كانت عنده واحد العوده يا سلام، كانت دارت واحد لاكسيدون ترست من تما، ما بانتش مسكينه، كانت فيما تلقاها عارفه غادا تضرب الراس جيسيكا، ما كانت تهرسات من رجليها صافي، مشات لها لا كارير ديالها، كانت ديال الكوري ديالو. دونك بيير لوفيسك سي ان تري بون بيلوت، دونك اتونسيون ا سو 10، راه il peut créer une belle surprise في لاريفي. دونك غادي نحتفظوا به ان شاء الله بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي الان نوتر كونكيرون، مي هاد المره غادي ندخلوا لا دوزيام ليني، يعني لي شوفو دو روكول، وغادي نبداو بلو نيميرو 12. هذا هونغر عنده 8 ديال السنوات، 8 طري ريغوليي، دار هاد الباركور 3 د المرات، جاب منه جوج. طري بيان ديفيري دي كات، ملي كيكون بحيث الصباط كيكون جد ممتاز. المشكل اللي عنده هاد لودوز هذا هو الركول، دونك الى دار ان بون باركور و يعني او ديباسا ديك 25 متر من الديبار، وبقى مع لي شوفو دو تيت جيسكو لا لين داريفي. اتونسيون ا سو 12، راه il peut créer une surprise à belle cote، مي انا كنقول لكم ا كونديسيون الى ديباسا 25 متر
وتعامل معاه لو جوك ديالو اللي هو جوك في المستوى، البيلوت ديالو اللي هو بيلوت في المستوى، وتبلاصه مع لي شوفو دو تيت في الديبار او لا في يعني قبل ما واخا يكون كاع داز الديبار وعرف كيفاش يتصرف وكان في لا لين دو تروا، راه اتونسيون اسودوز راه يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي الى يعني الى عرف يتصرف، لانه سي تري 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 بون شوفال. دونك غادي ندوزو خوتي خواتاتي الى ان نوتر كونكيرون اللي هو نيفار لو نيميرو 15. هذا هونغر عنده 7 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل، معقول على العموم، دار هذا الباركور 4 ديال المرات، جاب منه 3. حتى هو المشكل اللي عنده هو ال 25 متر، بحالو بحال الدوز، غير الدوز طري ريغولي عليه، هو ريغولي على العموم، مي لو دوز طري ريغولي، ما كيعرفش ديسكاليفيكاسيون، رغم ان لا ميوزيك ديالو مره راه كاتريام سانكيام تروازيام برومي دوزيام، مي الي طري ريغولي. دونك هاد لو 15 هذا حتى هو راه بحالو بحال لو دوز. نيفار كنعرفوه مسخوط، راه الى المره الاخرى راه هو هذا نيت اللي كان جا تروازيام وكان في الدوزيام لين. دونك كنتمنى انه عاوتاني يحط لا بوينت دو فيتاس ديالو كما دار المره الاخرى ويكون في لاريفي. دونك غنحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. باختصار غادي نتوقفوا عند هذا الحد هذا، لان غادي نتلقاو في لا سيليكسيون ولا في لي سيربريز دي شوفوا ما هضرناش لكم عليهم، مي غادي نتلقاوهم ان شاء الله. هذا غير اختصارا والسلام. دونك خوتي خواتاتي غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. دونك اللي وي نيميرو de la chaîne Fatiha Ceinture pour le quintet du 24/7/2020 sont 7, 12, 5, 6, 15, 3, 10 et 4. الكات ما هضرناش لكم عليه لان هاد لو كات هذا ستان شوفال اللي هو ريغولي. المشكل ديالو ما فيهش الثقه، مره كيعور ليها عينيها. دار هاد الباركور هذا دارو 2 مرات، جاب منه وحده سيتادير 1/2 في هاد الباركور هذا. جا اون بروميير لين، عنده ان بون بيلوت، مي المشكل ديالو هو انه مره انا قلت لكم كيتقب ليها عينيها، ما هو عود زوين. هادشي علاش حطيتو، ما غامرنا به غنغامرو به نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا، لان بو كريي اون بيل سيربريز ا لا ريفي، وكنتمنى انه يكون تروازيام كاتريام في لا ريفي. الا بقى في لي بون زالور ما تقبش ليها عينيها، كونوا على يقين انه غيكون تروازيام كاتريام، وعلاش لا حسن الا تصرف مزيان. دونك غادي نعاود لا سيليكسيون. جو ريبيت لا سيليكسيون دو لا شين سون لا سيليكسيون اي 7 12 5 6 15 3 10 اي 4، يعني الارقام الثمانيه لقناه فتيحه سانتير في الخاصه بالكينتي ديال 24/7/2020 اللي غادي يكون في كابورغ مع 7:15 ديال العشيه. هم 7 12 5 6 15 3 10 و4. أعيد 7 12 5 6 15 3 10 و4. بالنسبة لو نيميرو 1 هضرنا لكم عليه في التحليل، حطيناه في لي سيربريز، غامرنا حطيناه في لي سيربريز. ما هضرناش لكم على لو 16 وعلى لو 9، ها هما عندنا في لي سيربريز. هذاك لو 16 غيكون يعني عندنا ان 16 سيربريز، واحد 16 هما لي شوفو دو سيربريز. داك 16 دار هاد الباركور هذا، دارو 3 ديال المرات، جاب منه وحده، راكب عليه المشكل تا هو اللي عنده هو الدوزيام ليني،
وكنعرفوا بان هاد التيران ديال كابورغرا سي ديفيسيل باش تروندي فيه لا ديستانس الا كانوا زعما الا كان العود مزيان. وهذا الشيء علاش حطيناه في لي سيربريز، لان كون كان عندنا هذاك العود داك لو سيز كون كان عندنا اون بريمير لين كنا غادي نحطوه اون دوزيام بلاص. مي اون سي جامي يقدر انه فعلا يكون اون دوزيام بلاص الى ديباسا الاعاقه ديال 25 متر وافيك فرانك ان اتونسيون الوي. بالنسبه لذاك لو ناف الاخوان اللي غادي يديروا اون باز، لان ممكن اليوم انكم تعتمدوا على دي باز بحال باغ اكزومبل داك 7 و 6 او لا 7 و 5 او لا 6 و 5 او لا فهمتي، او يديرهم بنادم اون باز ولا 6 و 15 ولا 7 و 15 ورشوا الله يجازيكم بخير بداك الناف. لان داك الناف المشكل ديالو هو انه ني با ريغولي، جا اون بريمير ليني يعني جا مخير تا هو في لا ليميت دو ركيل بحال 10. دار هاد الباركور دارو 2 مرات، جابهم بجوج بيهم كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور. مي علاش ما حطيتوش في لا سيليكسيون؟ لان كاينين دي شوفو اللي عندهم بريوريتي عليه، وهادشي علاش انا لحتو تمايا. ولكن يقدر يخيب ظني ويكون دون لي 5 كما كنقولوا. علاش لا اون سي جامي؟ هذا علاش كنقول لكم يعني بنادم اللي غيدير دي باز انه يرش به اللور. دونك خوتي خواتاتي، الى هنا نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لا سيليكسيون ديالنا ومن بعض المعلومات اللي كنضيفوها. كنتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم وكنقربوكم من يعني من اللعب، وكذلك نكونوا خفافين الظل على قلوبكم. كنشكر. ما تنساوش رانا غادي نعطيكم في نفس الفيديو لا بواط نوار ولا ديرنيير مينوت. الله يجازيكم بخير باش بور ايفيتي اي روطار. دونك خوتي خواتاتي، كنشكر كاع الاخوان والاخوات اللي كيدعمونا ويشجعونا، وخوتي المغاربه كذلك داخل وخارج ارض الوطن، وكذلك المتتبعين ديالنا اللي كيتابعونا سواء من قريب او من بعيد. كنقول لهم شكرا بزاف. كنشكر كذلك الناس اللي تزادوا جدادين معنا في القناه، كنقول لهم مرحبا بكم في وسط خوتكم في قناه الاصدقاء، قناه فاتحه سانتير، في قناه الكل، قناه الجميع. ونتمنى اننا نكون عند حسن ظنكم وكنشكركم على الثقه اللي وضعتوا فينا. كما اشكر كذلك الاخوان ديالنا لي زابوني ديالنا، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقه ديالكم. وكنشكر كذلك الاخوان اللي عاودوا جدوا فينا الثقه، كنقول لهم شكرا بزاف على الثقه ديالكم واللي حشمنا معكم ومرحبا بكم. دونك خوتي خواتاتي غادي ندوزو ان شاء الله لي 4 نيميرو دو لا بواط نوار دو لا شين فاتحه سانتيف بور لو ميم كينتي اللي غادي يكونوا هما 7 1 4 et 5. جو ريبيت 7 1 4 et 5 يعني الارقام الاربعه لقناه فاتحه سانتير الخاصه بنفس الكينتي اللي هضرنا التحليل ديالو ولا سيليكسيون ديالو، اللي غيكونوا هما 7 1 4 و5. 7 1 4 و5. بالنسبه لا ديرنيير مينوت غتكون عندنا هي لو نيميرو 6، هي الرقم 6. لا ديرنيير مينوت غتكون هي لو نيميرو 6 الرقم 6. بالنسبه لو شوفال اكومبانيون غادي يكون هو الرقم 4 لو نيميرو 4. لو شوفال اكومبانيون غيكون هو لو نيميرو 4. بالنسبه لي سيبليمون غيكون عندنا ان شاء الله بالنسبه لي سيبليمون غيكون عندنا 2 نيميرو لو 7 et لو 10. لو 7 et لو 10. هادي لا بوط نوار عندنا هنايا 7 1 4 5. لا ديرنيير مينوت 6 شوفال اكومبانيون 4. بالنسبه لي سيبليمون عندنا 7 و10 7 et 10. بالنسبه
بالنسبة لا ميثود دو نوي عطينا دو شوفو اليوم، عطينا النف وعطينا الأونز، عطينا النف وعطينا الأونز، هادو بجوج يا واحد يا جوج يا تا واحد. أعيد، 9 و 11 عطيهم لنا لا ميثود دو نوي يا واحد يا جوج يا تا واحد، وكنتمنى اليوم انه ما يكون حتى واحد منهم، لان 11 ديال السي وغادي اغروسكوت وخفت منه، لان ملي هاد لا ميثود كتعطينا بحال هاد جوج ديال الخيط كنبقاو مشخوشين شي شويه، دونك كنتمنى ان ما يجي منهم حتى شي واحد. هادشي اللي كاين. الدوز خلاص راه عندنا في لا سيليكسيون ديالنا، وكنتمناو انه يكون في لا ريفي. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل، من لا سيليكسيون، من لا بواط نوار ولا ديرنيير مينيت وما يتبعها. كنتمنى لكم التوفيق، والله يسهل عليكم والله يجيبها سمينه. وما تنسوش دعوتكم لاخوكم فتيح حسان، ولي لايك اخوتي الله يحفظكم، هذا راه كرم منكم وليس امرا منا. لي لايك الله يحفظكم، زيدوا دعمونا وشجعونا، والله يسهل عليكم وعواشركم مبروكه وجمعه كذلك مباركه، والله يوفق الجميع والى اللقاء. تبارك الله عليكم.